السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بيا عندكم ومرحبا بكم عندي في قناة ديالي، قناة جمال المغربي. كنتمنى نكون خفيفة على قلبكم وما تملوش من الفيديو ديالي ان شاء الله يا ربي. هذا اول فيديو عندي في القناة، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. هذا فيديو ديالي فيديو جد متواضع، كنقدم فيه خدمة ديالي. قبلوا عليا وقبلوا على الروينه ديالي، قبلوا على كلشي ديالي، وشكرا بزاف للناس اللي يدخلوا للقناة ديالي واشتركوا في القناة وشاهدوا الفيديو واستحملوني هاد بضع دقائق اللي غادي نقدم لكم فيها شي حاجة بسيطة من الاعمال ديالي. ومجددا كنقول لكم مرحبا بكم عندي ومرحبا بيا عندكم. انا هاجر من مدينة طنجه. اول فيديو ديالي اللي غادي نحط في القناة كما كتشوفوا، كنصور لكم يعني بدون فلتر، بدون زواق، بحال اللي كيقولوا بلا زواق. وكانت هنا اليوم حضرت معايا واحد البنوته موديل سكينة، جاتن عندي وانا فرحانة بزاف لانها جاتن عندي ولبت الدعوة باش نعملوا انا وياها هذا الفيديو اللي غنفتتحوا به القناة ديالي ان شاء الله. كنتمنى منكم انكم تدخلوا عندي وتشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد، كل جديد فيما يخص الجمال المغربي بصفة عامة، مكياج، مشيطات، اي حاجة كتخص الجمال. وهي معكم سكينة. وكنبغي نقول لها شكرا بزاف لانك جيتي عندي وقبلتي عليا، وصراحة كان جاز واحد النهار مزيون. ما صورت لكم شي طبعا تفاصيل، يعني عطيت لكم غير داكشي بسيط باش ما نطولش عليكم الفيديو. وان شاء الله اشتركوا في القناة، وان شاء الله غادي ننزل لكم الجديد، وكنتمنى انكم تشجعوني وتدخلوا القناة باش نتشجع ونزيد ننزل لكم فيديوهات اخرين جدادين. كنشكر بزاف الناس اللي دخلوا وعملوا اشتراك في القناة، هكذا الواحد كيزيد يتشجع انه يزيد للقدام ويزيد ينزل فيديوز اخرين. وهنا كانوا شي حاجة من بزاف اللي عندي، ان شاء الله غادي نزيد ننزل فيديوهات ديال الخدمة ديالي، وغنشارك معكم وصفات طبيعية اللي كنستعمل واللي جربت. نشارك معكم ان شاء الله الوصفات الطبيعية فيما يخص طبعا الجمال، جمال المراة، واي حاجة كنستعملها طبعا طبيعية غادي نشاركها معكم ان شاء الله يا ربي. بوحدي تعترف داير الصوت. وما تنسونيش من التعاليق، مرحبا باي تعليق كيف ما كان، خليوا لي التعاليق في الكومنتيرات، غادي نكون فرحانة بزاف الا جبرت تعليق كما كان التعليق سواء ايجابي او سلبي، فانا كنقبل على اي حاجة. وما تنساوش انني يلاه جديدة في هذا الشيء هذا، ماشي بزاف من اللي بديت، ماشي بزاف من اللي شبرت الدبلوم ديالي، وكنبغي نطور من نفسي، كنبغي نزيد. نتعلم حاجات جديده، لان هذا المجال هذا راه ما كيتسالاشي، كل مرة كيخرج جديد. وهنايا كنت ساليت صافي، دغيا جينا النهايه. هنا كنت ساليت ماكياج ديالي، مشيطه ديالي، الحمد لله. كيف كنتمنى الراي ديالكم، كنتمنى يوصلوني الاراء ديالكم. وانا قلت لكم انا كنرحب باي تعليق كيف ما كان، حيت بحال اللي قلت لكم انا يلاه مبتدئه. قراو شوية، واللي بغى يتواصل معايا واللي بغى شي حاجة ينزل لي في ال commentaire وانا غادي نجاوب عليه. هنايا كانت سكينة كان كيغلب الضحك حيت بحال اللي قلت لكم كان جاز واحد العشية يعني كاملة نشاط، يعني ما كاينش ديك stress وما كاينش ديك، المهم كنا ضحكانين، كلشي جاز مزيان والحمد لله، كلشي جاز بخير وعلى خير. واهم حاجة في هادشي كامل هو انني كنصور بلا فلتر، يعني الفيديو يعني طبيعي 100%، ما كنبغيش نعمل فلتر باش كتبان الخدمة ديالي كما هي، ولا نقطة فلتر، يعني كما هو الفيديو طبيعي كما تصور كما نزلت لكم. انا شوف راسي كيف كنبان، يعني هذا هو الواقع ديالو، هذا هو المكياج ديالي، هذا هو الواقع ديالو طبيعي 100%. ما كنبغيش نعمل فلتر باش كيبان المكياج ديالي كما هو، يعني كما غتشوفوا في الفيديو كما غتشوفوا في الطبيعة ديالو. وغير قبلوا عليا، قبلوا على التصوير، قبلوا على كل شيء، اي حاجة نزلتها لكم كنتمنى تقبلوا عليا وكنتمنى التشجيعات ديالكم. وكنتمنى ما نكونش طولت عليكم، كنتمنى ان يكون فيديو خفيف ظريف بحال قلت لكم. يعني الموديل سكينة كانت، المهم نتوما كتعرفوا اثناء التصوير ضروري، وانا كنخلي كلشي، كنخلي الفيديو يعني كنخليه على الطبيعة ديالو، ما كنمونطي ما حتى شي حاجة، كما هو كنزلو لكم. لا لا، ما وراء الكواليس ماشي مشكل. ايه ما عرفتش تجي عاود الفيديو، نعاودو فيديو. لا الا بركة تشطح على الماي. حتى هي سكينة ما شاء الله عليها غزاله. شكرا لاي واحد دخلنا الفيديو وخلى لي تعليق، خلى لي j'aime، خلى لي commentaire مزيون ولا ماشي مزيون ماشي مشكل. بحال اللي قلت لكم الدنيا هانيه، كما كان التعليق انا كنرحب به. كما قلت لكم انا مبتدئة، يلاه بديت، يلاه شبرت الدبلوم ديالي ماشي بزاف، هادي واحد العام ونص تقريبا، هيداك ولا عامين، المهم هيداك عام، عام ونص. كانت معكم هاجر من مدينة طنجة، وهذا أول فيديو ديالي على قناة الجمال المغربي، وطبعا الجمال المغربي لا يعلى عليه. وشكرا بزاف وبسلام عليكم. الى اللقاء حتى فيديو جديد ان شاء الله. تصبحوا على خير.